السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ وياكم حيدر، رجعت لكم فيديو جديد من ماينكرافت بعد انقطاع مدة 3 اشهر يا شباب، ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد. واليوم يا شباب عندي حلقة راح اشوفكم ال resource pack مالتي الخاص بي اللي انا سويته. okay، فاول شي خلي اشوفكم ال resource. okay، هذا ال resource pack مخلي عليه صورته، هذا اسم ال resource pack IX حيدر Fatherfall 64. okay شباب، وهسه خلينا نركبه ونشوفه. okay done، خلينا نشوف ال resource pack. okay يا شباب، هاي القائمة وهذا الخط مال الكتابة. okay، وهذا ال resource pack يا شباب، وهنا عندنا ال seeds، شوفوا شكل ال seeds. و yep، هذا شكل ال pickaxe، هذا شكل ال inventory بشوية تغييرات يا شباب. خل اطفي ال shader. okay، هسه بدون ال shader. شوفوا شباب، شوفوا الاشكال مال العالم، شوفوا شكل ال seeds هذا، وشوفوا شكل المي. okay، هذا المي من الداخل. okay شباب، خلينا نطلع وخلينا نشوف اشكال الحيوانات. هناك عندنا الخروف، خلينا نشوف شكله. وطبعا يا شباب، هو هذا ال resource pack مالتي resource pack لل survival مو لل PvP. okay، وهذا شكل الخروف، تعال يا ورع تعال. okay، هذا شكل الخروف، شوف عيون الخروف. okay، هذا شكل الخروف يا شباب، باوع لي باوع لي. okay، هذا شكل الخروف. وبعد خلينا نشوف هذا الخشب. okay يا شباب، وهسه ثواني احول creative. خلينا نشوف هسه، خلينا نشوف البقر شكلهم. هاي البقرة يا شباب، هاي شكلها، هاي البلوكات مال resource pack. خلينا نجرب السيف، نشوف شكل السيف. هذا شكل السيف، ثواني. okay، هذا شكل السيف، وهذا شكل ال axe، وهذا ال pickaxe، وهذا ال shovel. ثواني، هذا شكل السيف يا شباب، وهذا ال axe، وهذا ال shovel، وهذا ال pickaxe يا شباب. هسه خلينا نشوف الدروع. okay، لا، نجيب هذا. okay، هذا شكل الدروع يا شباب، شوفوا الشكل، شكل والله حلو وعجبني. بعد شنو؟ خلينا نستكشف، خلينا نشوف شكل ال potion. خلينا نجيب هذا ال potion، لا مو هذا، من هذا اللي ينشمر. yep، من هذا نجيب مثلا اي potion، مثلا من هذا ونشمره. okay، هذا شكل ال potion يا شباب. ونجيب الباكيتات ال lava وال bucket المي، خلينا نجربهن. ونجيب ال ender pearl بعد، ونجيب ذن الاورات، ال diamond، emerald، gold، lapis، وال iron. okay، هذا شكل ال iron يا شباب، هذا ال iron نشمره هذا هيك. وهذا ال lapis lazuli، هذا شكل ال lapis. وهذا شكل ال bucket مي، شوفوا شباب، هذا شكل ال bucket مي. ثواني نخليه هنا. هذا شكل المي يا شباب وال bucket مي. وخلينا نشوف هذا شكل ال lava. okay شباب، هذا شكل اللافا، نخليه هنا. هاي اللافا يا شباب مثل ما قاعد تشوفون. وهاي ال ender pearl، هذا شكلها، ثواني نجربها. okay، هاي شكل ال ender pearl، وهذا شكل ال diamond، هذا شكل ال diamond يا شباب، هذا ال diamond. okay، شوفوا بيد ال diamond هذا شكله. وهذا شكل ال emerald، هذا ال emerald يا شباب. okay، هذا ال emerald. وهذا ال gold، شوفوا شكل ال gold وهو بايدي، شوفوا شكله. okay، okay شباب، خل اشوفكم ال resource pack من الاعدادات بعد. هذا ال resource، شوفوا هذا اول واحد. okay، by IX حيدر، هذا by IX حيدر version 1.6. بعد ما بي شي ال resource pack، مثل ما قلت لكم ال resource pack هذا لل survival. okay، و yep، خلي اشوفكم طريقة التحميل مال ال resource pack شباب. راح اخلي لكم هذا الرابط مال ال resource pack بالوصف، بس تدخل عليه راح يحولك على ال MediaFire هاي هيجي. okay شباب، وراح تنزله، تنزل تخليه باي مجلد تريد تنزل بيه ال resource pack، وتدوس save وراح يتنزل وياك يا شباب. بعد ما نزل عندك بالمجلد اللي حفظت بيه ال resource pack، راح تجي على ماينكرافت، تدوس على option. و resource pack، وراح تجي open pack folder، تدوس عليها، راح تنفتح هاي مال resource pack مالاتك مال ماينكرافت. راح ترجع على المجلد اللي نزلت بيه الملف ال resource pack وتسوي له تنقله بهذا المجلد مال resource pack اللي مال ماينكرافت. okay شباب، راح ترجع وترجع، وهذا ال resource pack راح يجي هنا، راح يجي ويا هاي ال resource pack ات وتركب ال resource pack. okay شباب، لهنا وصلنا نهاية الفيديو. اذا عجبكم الفيديو like واشتراك بالقناة، وانتظرونا بفيديوهات جديدة، وبس، مع السلامة، bye bye.